عليكم. اليوم بدنا نساوي باستة الدجاج بالكريمة. طريقة: عنا صدورة الدجاج، من المعكرونة باستا، عندي بندورة مقطعة، أنا هي بندورة كرزية عاملاها، عندي جبنة للوش، عندي كريمة الطبخ، زبدة، توم، عندي سبانخ fresh، البهارات ملح، فلفل، فلفل أحمر، زعتر بري، الريحان. تحضير: أول شي بدي أسلق المعكرونة. هلا أنا حطيت زبدة، بدي أحط الدجاج. خليهم يستووا. هيك عنا استوى الدجاج بالسبانخ. حط الثوم، والبهارات، ملح، خليهم هيك شوي، بعدين نحط لهم كريمة. هلا بنزل الكريمة. كتير روايحة حلوة طيبة وظريفة. نزل المعكرونة. خلينا شوي بعدين بطفيه. هلا طفيت على الغاز، بحط الجبنة. طبختنا صارت جاهزة وكتير سهلة وكتير طيبة، إن شاء الله تعجبكم. إذا عجبتكم لا تنسوني بال like واشتركوا بقناتي. أهلا وسهلا.